كيفاش نضيف مستفيد جديد باش ندير تحويل بنكي؟ اولا كنكليكي على تحويل بنكي، من بعد كنكليكي على الرجاء اضافه مستفيد، من بعد كندخل الاسم العائلي ديالو، الاسم الشخصي وبيان الهوية البنكية اللي هو le RIB. من بعد كنكليكي على استمر. هنا كيوصلني code OTP في النمرة ديال التليفون ديالي، كنعاود ندخلو في التطبيق، وهنا كنكون ضفت مستفيد لائحة التحويل البنكي ديالي. من بعد كنرجع كنكليكي على المستفيد، كندخل المبلغ، السبب ديال الإرسال، وكنكليكي على التالي، وهكا كنكون قمت بالتحويل البنكي ديالي بسرعة.